السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتابعين الكرام، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بلا ما نطول عليكم في المقدمة، اليوم ان شاء الله بغيت نعطيكم الاثمنه ديال بزاف ديال التليفونات كاينين في السوق اللي كنلقاوهم عند البيع والشرايه. نعطيكم الاثمنه باش ما تصيدوش، باش تعرفوا الاثمنه اللي كاينين في السوق، ونقول لكم التليفون واش مزيان ولا ما مزيانش. المهم باش ما نطولش عليكم بزاف في الهضره، غادي تلقاو في السوق هذا ال Redmi Note 12، تليفون مزيان. هذا تليفون بالنسبة لي انا تليفون مخير. هذا ال Redmi Note 12 راه مخير، اللي بغا غير ياخذو يزعم عليه. راه فيه les versions بزاف، كاينه 128 جيجا 4 جيجا في ال RAM غتلقاوه ب 2100 درهم، 128 جيجا 6 في ال RAM غتلقاوه ب 2250 درهم، و 128 جيجا و 8 جيجا في ال RAM غتلقاوه ب 2450 درهم. هذا هو الثمن باش غتلقاو هذا التليفون. ندوزو للتليفون الثاني اللي هو ال Poco M5s. هذا تيشبه في الشكل ديالو ال Redmi Note 10. التليفون راه مزيان مخير، تليفون مليح، الله يعمر ليه الدار، ال fast charging، الشاشة ديالته AMOLED، تليفون مزيان. كاينه version وحده اللي كاينه في السوق هي 128 جيجا و 4 جيجا في ال RAM، كتلقاوها ب 2200 درهم. كون كانت شي version اخرى غادي نقول لكم الثمن ديالها، ولكن حاليا ديال ال version الوحيدة اللي كاينه في السوق. غادي نمشيو للتليفون الثالث ديالنا اللي هو Samsung A04s. A04s غادي تلقاوه فيه جوج ديال les versions في السوق، فيهم 64 جيجا و 4 جيجا في ال RAM غتلقاوه ب 1700 درهم، و 128 جيجا و 4 جيجا في ال RAM غادي تلقاوه ب 1850 درهم. راه نقص بواحد 50 درهم في هاد الايامات هادي، راه كان داير اكثر. التليفون الاخر اللي كاين في السوق حاليا، انا ما غاديش ندير لكم هذوك التليفونات كاملين، Samsung A04، Samsung A03، ندير لكم تقريبا غير واحد الفئة ديال التليفونات اللي بانت لي انا صراحة مزيانه في المتناول والشكل ديالها زوين وفيها مميزات مزيانه. ما كاينلاش ندير التليفونات كاملين. كاين هذا ال Infinix ال Hot 20، هذا يلاه خرج حاليا، راه مزيان، راه كيتقداوه الناس، الشكل ديالو مزيان، كاميرات ديالو مزيانين، batterie ديالو مزيان، تليفون زويون صراحة. فيه واحد ال version 128 جيجا 4 جيجا في ال RAM غتلقاوها ب 1650 درهم. غنمشيو للاخر ال Infinix ال Hot 20i. هذا تليفون ناقص في ناحية المعالج، المعالج فيه ناقص شوية، ولكن ما باقي كلشي المزايا ديالو ما باقي مزيانين، الا المعالج هو اللي ناقص. فيه ديك l'option ديال توربو ديال ال RAM كتولي عنده 7 في ال RAM، وفيه 64 جيجا، تلقاوه ب 1300 درهم باش تلقاوه. التليفون الاخر ال Infinix ال Hot 12 Play. ال Hot 12 Play تليفون مزيان، الله يعمر ليه الدار، تليفون زوين، الشكل ديالو كبير، الشاشة ديالته مزيانه واخا LCD، كاميرات ديالو مزيانين، batterie مزيان، تليفون مزيان خدام، processeur ديالو ناقص ولكن تليفون خدام للاستعمال العادي. كاين في السوق بجوج ديال les versions، 64 4 في ال RAM 1500 درهم، و 128 جيجا 4 في ال RAM 1650 درهم. غنمشيو تاني لهاد التليفون هذا، هذا كتبتو غلط، Tecno Pova Neo. هذا Tecno Pova Neo هذا كاينه فيه promotion حاليا في السوق، فين ما مشيتو راه كاينه promotion، 64 جيجا 4 جيجا في ال RAM غادي تلقاوه ب 1200 درهم فين ما مشيتو، لانه فيه promotion نقص بزاف. كان بكثرة التليفون. نمشيو للتليفون الاخر ديالنا من شركة Redmi، Redmi 10A. هاد التليفون غتلقاو فيه ثلاثة ديال les versions في السوق، 32 3 في ال RAM ب 1300 درهم، 64 4 ب 1500 درهم، 128 4 ب 1650 درهم. نمشيو للتليفون الاخر من Realme C25Y. هذا version وحده اللي غتلقاو في السوق هي 64 جيجا 4 في ال RAM غتلقاوه ب 1550 درهم. هذا راه تليفون مخير، فيه 18 واط، فيه Type-C، فيه batterie مزيان، تليفون مخير. التليفون الا لقيتوه غير توكلوا فيه على الله. نمشيو للتليفون الاخر ديالنا اللي هو Spark 8c من شركة Tecno، فيه شاشة 90 هرتز، شاشة مزيانه، فيه batterie مزيان، تليفون خدام مزيان الاستعمال العادي، processeur اللي ناقص فيه شوية. هاد التليفون هذا غادي تلقاو فيه ثلاثة ديال les versions في السوق، 64 جيجا 2 جيجا في ال RAM ب 1200 درهم، 64 جيجا و 3 جيجا في ال RAM ب 1350 درهم، 128 على 4 ب 1550 درهم. شوف التليفون الاخر ديالنا من شركة Itel S18. Itel S18 هذا التليفون. مخير، الشكل ديالو زوين، عجبني صراحة الشكل ديالو بزاف. عنده واحد الطريقة باش واحد ال design صراحة الله يعمر ليه الدار. ال design اللي داروا هادو وداروا هاد الثمن زوين، 1000 درهم غتجيب بها التليفون فيه 64 جيجا 4 في ال RAM. غنمشيو ثاني سامسونج A04e. A04e غادي تلقاوه في السوق ب 1200 درهم، فيه 32 جيجا و3 في ال RAM. ملي وصلنا A04e حبه تنهضروا على A04 حتى هو. A04 غتلقاوه حتى هو كاين في السوق، فيه جوج ديال les versions، فيه 128 جيجا و4 جيجا في ال RAM، غادي تلقاوه ب 1700 درهم. وكاينه 100 وكاينه 64 جيجا و4 جيجا في ال RAM، غتلقاوه ب 1500 درهم. كاين ثاني A03 قليل، غتلقاوه تقريبا بنفس الثمن ديال A04، حتى هو 128 جيجا 4 جيجا في ال RAM، غادي تلقاوه بين 1650 درهم حتى 1700 درهم. والاخر ديال 64 جيجا 4 جيجا في ال RAM غتلقاوه ب 1500 درهم. نمشيو للتليفون الاخر من شركة الهواوي هونور X6. هذا كاين في السوق موجود حاليا، فيه 32 جيجا و3 جيجا في ال RAM، فيه عفوا 2 جيجا في ال RAM، واخا كاين هنا 3، فيه 32 جيجا 2 جيجا في ال RAM، غتلقاوه ب 1050 درهم. نمشيو ثاني شركة ريلمي، خرجت لنا التليفون دابا C30s، تليفون زوين فيه كاميرا وحده، فيه واحد الظهر مخير، تليفون مليح blindé. غتلقاو فيه جوج ديال les versions، 32 على 2 في ال RAM ب 1000 درهم، و 64 جيجا على 4 جيجا في ال RAM ب 1100 درهم. باش تاخذ 64 على 4 في ال RAM ب 1100 درهم، هذه راه ثمن هذا راه ما تلقاش في السوق. كاين ثاني هاد محبوب الجماهير اللي يلاه خرج، هاد الريدمي 12C، راه نايضه عليه ضجه دابا، فيه جوج ديال les versions في السوق، 64 على 4 ب 1400 درهم، 128 على 4 ب 1550 درهم. وما كنظنكمش غتلقاو 128 جيجا لانه قليل بزاف، 64 هي اللي كاينه في السوق حاليا. مؤخرا خرج هاد ال version ديال 32 جيجا و 3 جيجا في ال RAM كدير 1200 درهم، هادي راه موجودة. 128 جيجا اللي قليله بزاف. التليفون الاخر من شركة ايتيل سميتو ال P38، فيه 64 جيجا و 4 جيجا في ال RAM، غتلقاوه ب 950 درهم. ايتيل راه خدامه معانا، كتعطيك 64 جيجا 4 جيجا في ال RAM. في الاخر الاول اللي قلنا ب 1000 درهم، دابا هذا ب 950 درهم. هاد الاثمنه راه مزيانين. كاين عندنا التليفون هذا من شركة فيفو Y22، تليفون واعر، كل شيء فيه واعر، processeur، الكاميرا، ال batterie، الشاشه، ال fast charging 18 واط، ناضي ناضي هاد التليفون. الا لقيتو غير توكلوا فيه على الله. كيجينا ب 128 جيجا و 8 جيجا في ال RAM وفقط ب 1800 درهم، راه ثمن مناسب هذا. كاين عندنا ثاني هذا الجديد هذا اللي جا من شركة سامسونج ال A14، تليفون ناقص باش نكونوا واقعيين، تليفون ناقص، شاشة عادية، ما كاينش fast charging، كاميرات عاديين. ما فهمتش هاد التليفون علاش داير هاد الثمن. غتلقاوه بجوج ديال les versions، 64 على 4 1850، 128 على 4 ب 2050 درهم، ما يستاهلش هاد الثمن نهائيا. كاين عندنا التليفون ثاني من شركة ايتيل، بالنسبة للناس اللي ما عندهم غرض نهائيا في شي حاجة سميتها ال processeur ولا الكاميرا، كيهمو حاجة وحده هي stockage، صافي، حاجة وحده اللي كتهمو هي stockage. راه دارت لكم الشركة ديال ايتيل هذا التليفون هذا فيه 32 جيجا وجيجا في ال RAM فقط ب 650 درهم. كاين عندنا التليفون من شركة ريلمي، ريلمي خرجت لنا التليفونات نارزو 50i، فيه 32 على 2، غتلقاوه في السوق ب 1150 درهم. وخوه نارزو 50a 64 جيجا و 4 جيجا في ال RAM غادي تلقاوه ب 1400 و 1400 درهم فقط. التليفون حتى هو ديما كنبقاو في الشركة ديال الهواوي مخرج لنا هاد الهونور X9a. التليفون هذا راه داير رجع حاليا في السوق، هذا هو كيقول لك التليفون اللي ما تيتهرش، واخا ضربوا عنده واحد l'afficheur ما كتهرسش نهائيا، تليفون واعر. المميزات ديالو الاخرين كلهم واعرين، ما كاين ما نعيب فيه صراحة. كيجينا ب 256 جيجا و 8 جيجا في ال RAM، فيه التوربو كتزيد فيه 3 في ال RAM كتولي 11، غتلقاوه ب 3800 درهم. تليفون صراحة يستاهل انك تشريه، واعر. الشركة ديال ريدمي كتجيب لينا هاد جوج ديال التليفونات، ريدمي ال A1 Plus 32 جيجا 2 جيجا في ال RAM 1100 درهم، و Redmi 9A 32 جيجا و 2 جيجا في ال RAM ب 1150 درهم. هاد جوج تليفونات بحال بحال، بجوجهم فيهم حاجة وحده اللي مزيانه هي ال batterie، ما باقي حتى شي حاجة فيهم ما مزيانه. تليفون Redmi Note 11، هذا تا هو من شركة Redmi، Redmi Note 11. هذا تليفون مخير، اذا لقيتوه في السوق غير توكلوا على الله، راه تليفون زوين، كلشي فيه زوين، ما فيه ما نعيب صراحة. غادي تلقاو version ديال 128 جيجا و 4 جيجا في ال RAM ب 2300 درهم. كاينه 128 جيجا 6 في ال RAM ب 2500، ما غتلقاوهاش في السوق بلا ما تقلبوا عليها. واخيرا كاين عندنا هذا التليفون هذا من شركة Realme، Realme 9 Pro. هذا تليفون حتى هو رائع رائع، التليفون اللي لقيتوه غير توكلوا فيه على الله، راه تليفون رائع. شركة Realme حتى هي راه كتبرع الاثمنه عندها مناسبة، غتلقاوه 128 جيجا و 8 جيجا في ال RAM فقط ب 2500 درهم. كانوا هادو هما التليفونات اللي استعرضت عليكم في هذا الفيديو. اللي عنده شي تساؤل على شي تليفون ما ذكرتوش في هذا الفيديو وبغى يسولني عليه، يسولني في les commentaires، ومرحبا نجاوبو على الراس والعين ونعطيه الثمن ونقول ليه واش مزيان واش ما مزيانش. ومرحبا بكم، وكنكون تنتمنى تكونوا استفدتوا معنا وتابوناو معنا، اللي مازال ما تابوناش يتابونا. ورمضان مبارك كريم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.